أنا حنان محمد عيسى عبد الله، من السودان. وصلت مصر 2015. يا عتاية الساعة كم؟ الساعة كذا. احنا عندنا شغل يا أخي. والله يا لولو، يلا انزل ورا حبيبة. أنا نوال الخناش من سوريا، من سكان دمشق. جيت مصر في عام 2012. أنا رندا عبد الإله الحاج من اليمن. كنت أنا من تعز وكنت عايشة في مدينة الحديدة، وجيت مصر من سنتين تقريبا في يوم 3/5/2017. السلام عليكم. أنا بشتغل في الأساس في اليمن أخصائية معامل طبية، يعني تحاليل وكذا. بس لما اضطريت ان انا اسيب بلدي بسبب الحرب واجي على مصر، بس بحكم ان انا مش مصريه وشهادتي مختلفه، خاصه انه في مصر في بطاله، فصعب ان الاقي كمان انا شغل بسهوله. ففكرت انه ابدا في شغل الكيك، لان انا كانت هوايه في اليمن ما تحتاجش تصريح عمل، كل شغلي على طلبات، على كله اونلاين بطريقه الفيسبوك او الواتساب او كذا. ينفع اخذ واحده كمان رز اللي فوق؟ ايوه اوكي. في جزء كبير من شغلي الناس ما بتشوفوش، الناس بتشوف التورته جاهزه، هم ما بيعرفوش الادوات اللي انا استخدمتها قد ايه. انا معايا تولز، غرفه كلها تولز، يعني في ديكوريشن، في فن، كله بعمله وحدي. قاعد حامي ولا كراسيك قاعد؟ ازيك فاضية؟ كيفك؟ تمام؟ اوه لولو جات الليلة في لعبات حلوة صح؟ انا عشان اتأخرت ماشي الشغل يا لولو، اقعدي ساعة. ها؟ دلوقتي دي لو سبتها لباباها ممكن يكون هو داخل النت او بيتكلم بالتليفون، ممكن البنت تعيط او تعمل حاجة، هو مش هاخد باله. هي تكمل السنة شوية شوية، ممكن أجيبها يوم بعد يوم، ممكن أسيبها، بس دلوقتي لا مش هقدر. السلام عليكم يا صبايا. يعني ما اجيتوا قبل هالمرة على المركز؟ طيب، في عنا كثير يعني من السيدات السوريات وبحاجة لهذا البيت الثاني إلهم، يعني يفضفضوا، يطلعوا يعني كل شيء جواتهم، بيتعلموا شغلة إلهم بالبيت، يعني بيفيدوا حالهم، بيفيدوا أولادهم. أنا مديرة المركز المجتمعي، أجلب السيدات اللي هن مشان يتطوعوا، كله هذا يعني دعم شخصي منا ومن جيبنا الخاص. أقلام ما عندكم؟ في عندك قلم؟ شو كنت بسوريا؟ كنت بالبيت ما بطلع، ما بروح. يعني لما اجيت عملت هذا المركز حسيت شخصيتي قويت أكثر، حسيت عندي قوة، حسيت يعني عندي سند. لما حدا بيجي وعنده مشكلة بيحكيها إلي، أحس إنه يعني عم أنجز، عم ساعده، وهون لقيت حالي لسه أكثر يعني. لو سمحت جماعة عين شمس، كنت بلبس اللي هو العباية السوداء الأسود، وكنت بلبس نقاب كمان يعني. فهنا المجتمع مختلف، ففضلت انه ما البسش يعني اغير اللون الاسود، يعني ما بنحبش نكون مختلفين كثير يعني. فنوع من الاندماج عشان نندمج اكثر في الناس اللي حوالينا. حصل لي موقف تقريبا كان حاجه زي النصب، يعني واحده طاحت في الارض، يعني هي بتمثل انها طاحت على الارض وساعديني ومش عارفه ايه، فانا جيت بساعدها، يعني انا بساعدها، بس انا كنت يعني حاسه ان الموضوع مريب،
في واحدة يمنية حصلت لها نفس الموقف، كانت ماشية في العتبة تقريبا، وواحدة ست كبيرة طاحت على الأرض وعايزة حد يساعدها، هي مسكتها كده، فبعدين لقت الفلوس انسرقت من الشنطة. فأنا لما حصل الموقف كنت منتبهة، فحسيت إن هم ما اختاروش أي حد في الشارع، هم اختاروني أنا، لأنهم عارفين من لبسي إنه أنا مش مصرية، شايفين إنه ده بيكون جاي من برا أكيد حيكون معاه فلوس. ممكن اسال حضرتك سؤال؟ أيوة. يعني حضرتك انت في اليمن ما بتشوفيش مواقف زي اللي انت شفتيها؟ عندكم السلاح كل واحد ماشي بالسلاح، فاهماني؟ يعني ما فيش عدل، ما فيش حكومه، ما فيش النصب في اي حته هتلاقيه. يعني انت لو دخلتي بيت واحد هتلاقي الاخ غير لاخوه، هتلاقي واحد حلو، هتلاقي واحد وحش، هتلاقي واحد متعلم، هتلاقي واحد أنا فاهمة. طب تسمح لي أجاوبك؟ جاوب. اوكي طيب اسمعني، احنا بلدنا فيها حرب صح تمام، بس عادة يعني في الايام اللي ما فيهاش حرب وكده، صح انه كان في دولة، انا ما قلتش ان مصر كلها، انا ما اختزلتش في مصر، بس لما كانت بلد كويسة كان الاجنبي بيمشي في الشارع ما حدش بيأذيه، يعني فاهمني؟ هنا شوية يمكن انت كويس، في ناس كويسة كتير، بس يمكن احنا بنعاني يعني. لو ما كانش مصر كويسة ما كناش كلنا قاعدين فيها يعني. الله، انا كان قصدي ان انا فاهمة؟ لا اكيد على عيني وراسي اكيد. بس ثواني طيب احنا ما هندخل هنا. الواحد بيكون ماشي بس هو خايف عشان الضرب وخطف وكده، بتحصل لنا حاجات زي كده في شارع المترو على الساعة 8 الصبح. جايبة لولو، يعني هم راكبين موتوسيكل كانوا هياخدوا البنت من ايدي. ايوه بس انا كنت شايلة في الشنطة جوه كده، فوقعنا الاتنين مع بعض. هم عندهم يعني نظرة ولا فهم تاني، بيقولوا ان احنا دايما بناخد فلوس من المفوضية، فبيفتكروا كل واحد بيكون ماشي شايل شنطة كده في دولارات، في دولار جوه، ياخدوا الشنطة. يعني انا دلوقتي ما حصلش مرة اخدت فلوس من اليو ان، ليه؟ عشان بيقولوا انت جوزك موجود وهو مش بيشتغل، انا اللي بشتغل بصرف على البيت، بس مش يساعدوني، انا اشتغل وانا اساعد نفسي. ما هي احد، لا الاثنين، لا احد وثلاث واربع، لا الخميس عشيل، شيل الخميس. لازم واحد يعني يكون عنده شغلانتين، تجي 10 مرات في الشهر، لازم تشتغلي 4 ساعات عشان تاخد بدل الانتقال 250 جنيه. بعد كده لو في شغل انت اشتغلته تاخد العائد بتاعه، يعني ممكن مرة اخد 300 400 عشان ما فيش انتاج. شغلي عند المدام يعني اللي بروح عندها باخد 600 جنيه في الشهر، وبروح 3 مرات. اكتر الاشغال هنا بتاعت البيوت المصريين، والرجال هنا في مصر ما عندهم شغل متاح عشان يشتغلوا. اكتر الشغل اللي بيشتغلوهم السيدات، عشان كده السيدات هم هنا تعبانين اكتر. اجي كل يوم هنا وكل يوم هناك، الاسبوع كله مليان، ما فيش اوف، بس مش بتكفي يعني. من كيفك؟ الحمد لله. كيفكم؟ يلا يلا. كل وقتهم معايا، يعني ما فيش مكان تاني بيروحوا له. يعني انا لو كنت مشغوله ممكن احطهم عند امي. عبودي اهدى ماما. كنت بحطهم مثلا عند امي، احطهم عند اخواتي، عند حد من اقاربنا. لكن هنا لا، يعني كل وقتهم معايا بس. عبودي لجين، عبودي ممكن تهدأ. يعني انا زوجي بيتعاون معايا، بيشتري لي المواد في شغلي، بيوصل لي الاوردرات، بيساعدني احيانا في البيت شويه، بس مهما ساعدني مش الشغل كله، لانه هو ما بيشتغلش شغلي انا نفسه اللي هو في صناعه الكيك وكذا. ما بيشتغلش مثلا في شغلي كأم، مثلا في الاولاد المذاكره انا بذاكر لهم، هو بيساعدني في بعض المواد. كمان شغل البيت حيساعد بس مش كثير يعني.
فتظل المسؤولية على الأم أكثر يعني. فأكثر اللي بيتعب في الغربة الأم، وخاصة لو اشتغلت. هم يشوفوني من برا إن أنا سوبر وومن يعني، أحس إنه ده غلاف ومن داخل في حاجة ضعيفة جدا يعني، بس لازم أبين للناس إن أنا أقوى. أولهم لأطفالي يعني، أو زوجي ومجتمعي وأهلي اللي في اليمن، صديقاتي، أقاربي. لازم يعني إذا في حزن لازم أدفنه، مش لازم أبين الحزن. بس هو جه. السلام عليكم. السلام عليكم. خلصت لي هاي ولا ما خلصتها؟ والله بعد ما علي. يا ابني شو اخبارك؟ هذا بس ابني. ايدك ها؟ احنا بالمطبعة اللي فيه طبعا المصنع، اجينا من سوريا وهنا ضلينا تقريبا 2 سنين ما عرفنا نشتغل. بعدين لحتى ما تمكنا يعني وعرفنا هو السوق كلياتنا فيه. يعني انا مستلمة الإدارة ومستلمة المحاسبة، أولادي تنسيق بين العمال والطلبات. جوزي أحيانا يعني لما أكون أنا مو موجود أو هو يمسك المحاسبة مثلا، هو يكون بالبيت وهون، فمكملين بعض. ان شاء الله نقلب ويانا فلسطين حتسلم بكره ان شاء الله. ان شاء الله سهلها. اهم شيء رضيان علينا. طبعا طبعا. هاتي بوسط الرضا. طبعا. المصلحة اللي هم شغالين عليها، فأنا استلمت القيادة من بعدها ومشيت فيها. هي أساسنا يعني. هي مثلا نحن لو في غربة وحاسين في غربة وحاسين، بس يعني بضل الواجهة تبعنا موجودة، فموضوع الغربة بينتسى. ما بتوقف يعني عند الحزن او عند الكآبة او عند، لازم يعني بالنسبة لي انه انا حياة لازم تستمر. أنا أم ل 11 طفل، 11 طبعا، 8 بنات واللي معي هم 3 و5 بسوريا. يعني هم خلفوا أولاد وأنا ما شفت، يعني أولادهم صاروا صف أول وثاني وأنا ما شفت. هو الهم هو هذا الأكبر، إنه ألتقي بأولادي. الحمد لله. أخلص الشغل أجي هنا أدخل المطبخ ناكل، بعد الأكل تنظيف. على الساعة 12 بالليل خلاص هم 2 لما يناموا أنا أرتب لبسي ولبسي لولو. شغل زي اللي بنعمله هنا حسي في السودان ما في. يعني زي أنا دلوقتي الشغل اللي بروح عند الفرات، أروح عند المدام أطبخ وكده وأجي راجعة، ما في شغل كده في السودان. بس هنا غصبا عنك تشتغل، عشان لو ما اشتغلت ممكن يوم يكون ولا حق بمبرس ما في، لو ما في شغل او ما في حق اكل. من ربع الأسرة عندكم يعني؟ نحن هنا كأسرة أنا بشارك في التربية. جيب التليفون ده. يعني أربي العيال. هنا لازم الحياة مشاركة، يعني مشتركين مع بعض، كمان بمزاجه يعني مش على طول. يعني هو لو عنده مزاج يعني عايز يغسل بيروح بيغسل. بس أنا عن نفسي ما بقول له يعني مثلا أعمل كده. ممكن أقول له الأكل في النار، طفي النار عليه أو سخن الأكل، أو مثلا في أكل برا جيبه، أو أقول له يعمل حاجة للولو يسخن لها اللبن يديها تشرب كده. ممكن أنا قاعدة في السرير ناولني كده يناول، بس إنما أقول له مثلا أكنس وأمسح وكده لا. هذه الثانية عيني هنا. دماغي دي بتكون مليانة عايزة أفرق، وساعات يعني أقول لهم كلكم برا، يعني اطلعوا برا وأنا أقفل الباب، أكون قاعدة كده لوحدي أفكر في الحاجات الزمان الحلوة وكده.
الأصدقاء والأهل واللمة الحلوة بتاعتنا في السودان والأفراح. يعني ساعات بحس يعني كأنه أنا محملة جبال في دماغي مش قادرة أنزله.